السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير جميعا. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الرز الافغاني او الكابولي. دي اكلة. حبيت كده، شفتها وحبيت ان انا اجربها وصورتها معاكم، وجربوها جميلة جدا، عجبتني، وان شاء الله زي ما عجبتني تعجبكم. هي الاكلة ديت قريبة جدا جدا للكبسة السعودي، ولكن احنا بقى بنضيف عليها البرتقان مبشور، البشر بتاع البرتقان وعصير البرتقان. بقيه التفاصيل بقى حاجات سهله جدا وبسيطه. زي ما انتم شايفين كده، معايا فرخه ومعايا رز بسمتي غسلاه اهوت ونقعاه في ميه. ولو انتم مش حابين تنقعوه وتغسلوه وتعملوه على طول، تبقى جميله برضو جدا جدا. تمام كده. زي ما انتم شايفين كده، ومعانا بقى البهارات اللي انتوا تحبوها: ملح وفلفل وورق لورا وحبهان وقرنفل. اي بقى بهارات انتوا حابين تحطوها. معايا ايه؟ كركم وكده. تمام كده. جبنا حله اهيت على النار، والحله فيها زيت، والفراخ بتاعتي متبله بملح وفلفل وبصلايه. تمام كده. لما الزيت سخن معايا، حطيت الفرخه كده فيها وهشوحها كده، اديها كام تشويحه، وبعد كده احط البهارات. تمام كده. نحط بقى البهارات زي ما قلت لكم: كركم او كاري اللي تحبوه، ملح وفلفل و ورق لورا وحبهان وقرنفل عيدان اهوت، وكوبيبه صيني. اي بهارات بقى انتوا تحبوها ضيفوها، اللي مش بتحبوه طبعا مش تضيفوه، ده اختياري على حسب كل واحد بيحب ايه. وهنقلبها مع بعض كده، ونكون مسخنين جنبنا ميه سخنه عشان هنحتاجها دلوقتي ونحطها. تمام كده. الوصفة ديت تشبه جدا جدا عندنا. احنا مثلا في مصر بنعملها، اللي هي ايه، بنسميها الكبسة السعودي. تمام. بس هي بتختلف ان احنا ايه، هنا حطينا عليها اللي زي ما قلت لكم كده: بشر برتقانه اهوت، بشرين برتقانه، وهنحط البشر كده عليها، وهتدي طعم مزازه جميل قوي كده في الرز. ما تقلقوش، مش هيبقى طعمه مش حلو، لا هيبقى طعمه حلو والله، ويبقى ليه مزازه جميله. هيعجبكم ان شاء الله. الرز الافغاني او الكابلوي بالبرتقال طعمه جميل قوي. ومعايا اهوت زي ما انتم شايفين كوبايه فيها كده اكتر من نصها عصير برتقال. تمام كده. وحطيناهم اهوت وبنديها كده تقليبه. ومعانا بقى ميه مغليه هنكبها ايه عليها. وما تنسوش بقى بالله عليكم، اللي ما اشتركش في قناتي يشترك ويعمل لي لايك للفيديو بتاعي ويعمل لي مشاهده كامله. وشكرا ليكم، بحبكم جدا جدا. اهوت معايا الميه هيت المغليه، هكبها. انا الفرخه ديت كانت فرخه بلدي، فهي ايه يعني، انتوا على فكرة مش حابين تعملوا بفراخ، حابينها تعملوها بلحمة، مفيش مشكلة. مش حابين ولا بفراخ ولا بلحمة، برضو عادي جدا، طعمها برضو جميل قوي قوي قوي. تمام كده. وحطينا الرز بتاعنا اهوت والمية، وظبطنا ملحنا وكل حاجتنا. هنغطي عليها بقى ونسيبها بقى تستوي وتشرب المية بتاعتها، وتبقى هي كده تمام جاهزة معانا. اول بقى ما خلاص تشرب ميتها ونسيبها بقى تعمل، ادي الاكلة بتاعتنا احلى طبق اهوت: رز افغاني بالفراخ او باللحمة، او من غير اي ولا فراخ ولا لحمة، تبقى طعمها جميل قوي. ولازم كده نحاول ننوع في الاكل ونغير ونجرب اكلات مختلفة من بلاد مختلفة. ويا رب الفيديو بتاعي النهاردة يعجبكم، ولو عجبكم بقى ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتشجعوني كده ان انا اشتغل في القناة. انا بقالي كتير جدا مش بشتغل فيها، بصراحة يعني ايه، مش متشجعة، وعايزاكم تشجعوني وربنا يكرمكم يا رب. وما تنسوش بقى تحطوا لي لايك للاكله الجميله ديت. اكله بسيطه وسهله واقتصاديه في ظل الظروف اللي احنا موجودين فيها ديت، حاجه مختلفه وايه، وتفرحوا بيها اولادكم. واديكوا شايفين الفرخه معايا مش كبيره ولا حاجه، بس الحمد لله، فضل ونعمه من عند ربنا، كله خير، وربنا يوسعها علينا. وشكرا ليكم يا احلى متابعين.